السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours محل اساس ثقه. اساس ثقة راه في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتي ما لقيتوا الحاجة الصحي، وش نقول لكم خوتي، حنا رانا في الخدمة، تراسلونا سلعتكم تلحقكم ان شاء الله. ما لقيتوا حنا رانا ولاية تيبازا، قالوا لنا على الوحدة، بصح حنا التوصيل تاعنا كاين موفر كاع الولايات ان شاء الله. راسلونا تابعونا وكاين جديد. خوتي خواتاتي محل اساس ثقة راه في خدمتكم. ما قريتو قلت لكم اي حاجة صحي، حنا رانا نكملوا معاكم. Les chambres رانا عندنا les modèles كاع جدد، وعندنا خوتي راكم تشوفوا في les salons، كاين les tables basses، كاين طابله كبيرة. هاو محل اساس ثقة والعمال اساس ثقة راهم في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتي راسلونا تابعونا، حنايا رانا في الخدمة. هاو عمال اساس ثقة راهم في الخدمة. قدم وسط الدور، نعطوها الدور. هذه هي فرقه الاثاث ثقة. مرحبا بكم خوتي، toujours جديد في اثاث ثقة ومع السلامة. خوتي خواتاتي راح نقول لكم بلي حنا رانا في خدمتكم. ما لقيتوا الحاجة الصحي راهو في ولاية تيبازا، حنا رانا في الخدمة، عيطوا لنا. واش نقول لكم، اللي عنده صالون يلحقوا، اللي عنده chambre تلحقوا، اللي عنده لاخر يلحقوا. تابعونا في الطابق الاول. هاو الطابق الاول خوتي، ومادام قلنا لكم حاجة صحي حنا رانا في خدمتكم ان شاء الله. وهاو عمال اساس ثقة راهو كاع في خدمتكم، وكاين les chambres جدد، les salons جدد ان شاء الله. من العشية نقول لكم كاع واش عندنا les produits، وتابعونا ما كثرونا les j'aime. اسامة يكمل معاكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث الثقة، وإن شاء الله ربي يرفع عنا الوباء هذا. كما وعدناكم toujours كاين جديد وريحوا في دياركم، حنا نوصلوا لكم كلش خوتنا. وكما يقول لك حنا الفايدة تاعنا كاع كيتفرحوا بينا ورانا خدامين هنا، وكما يقول لك يعني يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. واش تورينا اليوم أسامة؟ نعم خويا، واش تورينا اليوم؟ اليوم راح ن proposer لكم salon XS، يعني حاجة ولا في الأحلام صاحبي، كما يقولوا اللغة تاعنا في الشباب، جات في الشباب، في الشباب خويا. ومرحبا بكم معنا دوك شوية خوتنا يلحقكم la vidéo تاع الصالون هذا، والسلام عليكم، ربي يحفظكم، اقعدوا معنا، سلام.